مساء الخير. أنا هناء حجازي، كاتبة سعودية. حكلمكم اليوم عن مشواري يمكن في الكتابة. أنا كمان طبيبة، الآن متقاعدة. أخذت تقاعد مبكر هذه السنة. وصلت إني صرت طبيبة استشارية، تخصصي فاميلي ميديسن، طب أسرة. بدأت الكتابة من أيام ما كنت في الكلية. وإذا أبغى أتكلم عن متى حسيت إنه أنا أحب الكتابة، يمكن طول حياتي من وأنا طفلة. أتذكر وأنا في المدرسة الابتدائية، لما كانوا المعلمات يكلفوني إني أنا أكتب الإذاعة الصباحية وأقدمها، كنت لما أجي أكتب أحاول إني ألقى مفردات جديدة ما هي مستخدمة. يعني كنت أبتعد عن الكليشيهات اللي كانت معروفة واللي كانوا البنات كل يوم يقولوها في الصباح. أنا كنت أحاول إني أختار كلمات جديدة. هذه الذكرى الأولى بالنسبة لي، لأن اللي تخليني أعرف إنه أنا مع الكلمات كان عندي هوس ما من الطفولة. وكنت طبعا أحاول محاولات ساذجة جدا في المدرسة، لكن أتذكر إني بدأت الكتابة فعلا في كلية الطب أثناء الدراسة. يمكن كنت أهرب من ضغط الدراسة، يمكن أشياء كثيرة، لكن أتذكر إنه إحدى زميلاتي عرفتني على مجلة كأني أشوفها لأول مرة في حياتي، مع إنها واحدة من مجلتين كانوا مشهورين جدا عندنا في السعودية. كان في مجلة من جدة تطلع، ومجلة من الرياض. يعني هذول كانوا أبرز مجلتين عندنا في السعودية، واحدة كانت إقرأ والثانية اليمامة. هذه اليمامة لما شفتها أعجبت فيها جدا. إقرأ كانت دائما حوالينا لأني أنا يعني أسكن جدة وهي من جدة. وهذول المجلتين اللي كانوا يعتنوا بالأدب، طبعا بالإضافة للجرايد. الجرايد كلها كان عندنا جرايد، يمكن 4 أو 5 جرايد هي المتسيدة، وكانت هي برضو اللي تطرح مواضيع الأدب، وكل جريدة تختلف عن الأخرى في توجهها. كنت في ثالثة طب لما بدأت أراسل مجلة اليمامة، يعني طلعوني بشكل حلو في الصفحات الأولى. هذه البداية، وهذا اللي خلاني يمكن أغرق أكثر في حب الكتابة. بعدها نشروا لي قطعة يعني كتابة، حتى ما أعرف إيش تصنيفها في الأدب، وكانوا يقولوا عليها الكتابة المفتوحة، النص المفتوح، لأنه ما يخضع لأي جنس أدبي. هذه نشرتها مجلة اليمامة في عدد من أعدادها في الملحق الأدبي. هم كان عندهم ملحق أدبي أعتقد يصدر كل شهر. ومن هناك انطلقت. بعد كده صرت أنشر كمان في مجلة إقرأ، اللي هي المجلة اللي تصدر من مدينتي، وبعدها في الجرايد الأخرى زي اليوم وعكاظ. ومن هنا انطلقت. زي ما قلت إنه يمكن كان ضغط الدراسة هو اللي كان يحفزني أكثر. كنت أكتب بشكل كثيف يعني أثناء الدراسة.
دراسة الطب ما هي سهلة، لكن كنت دائما أجد الوقت إني أكتب حتى أثناء الدراسة، وأنشر كمان وأتابع يعني وأقرأ غير كتب الطب. كيف كنت أوجد الوقت ما أعرف، لكني كنت يعني ما كنت من الأوائل في كلية الطب. يمكن عشان كان عندي أشياء أخرى تشغلني. بعدها تخرجت طبعا واشتغلت سنة واحدة. بعد تدريبي كطبيبة امتياز اشتغلت سنة واحدة في الريزيدنسي كطبيب مقيم، وبعدين التحقت بدراسة أخرى، البي اتش دي، الزمالة. كانت زمالة عربية، وبرضو كانت في نفس المدينة اللي أنا عايشة فيها، وكان مدتها 4 سنوات، وبرضو ما انقطعت عن الكتابة خلال هذه ال4 سنوات. كنت أكتب، وأثناءها تعرفت على زوجي السابق اللي هو أبو ولدي، اللي هو كان أديب كبير ومعروف، وتعرفت عليه أثناء ما كنت، وكان يكتب في مجلة اقرأ، وكان ينشر لي، وتعرفت عليه في هذاك الوقت، واستمرت علاقتنا فترة طويلة قبل ما نتزوج. وبعدين تزوجت في آخر، بعد ما خلصت الزمالة. بعد الزمالة أخذت الزمالة، وبعدين اتزوجت، أو تزوجت في آخر سنة. اتزوجت في آخر سنة قبل ما أخذ الزمالة، صحيح. نسيت تاريخ. بعد ما تزوجت أنا ما انقطعت عن الكتابة طول هذه الفترة. أنا أكتب وأنشر في الجرايد والمجلات، وحتى في كان عندي أصدقاء كثير من الكتاب المصريين، وكنت أنشر حتى نشرت في مجلات مصرية. أتذكر في مجلة إبداع، مجلة ثانية، وفي جريدة، إيش الجريدة؟ أنا جدا سيئة في تدوين تاريخي الكتابي. أتذكر كمان نشروا لي قصة في مجلة الآداب اللبنانية كمان. anyway، يعني في كل الأحوال إنه ما انقطعت عن الكتابة أبدا طول حياتي. ما أتذكر إني من بدأت أنشر إني انقطعت. كنت دائما أكتب، ودائما لي يعني قصص. بدأت بالقصة القصيرة، وكنت معروفة كقاصة، ونشرت أول مجموعة قصصية كانت من دار ميرت في القاهرة. كان اسم المجموعة بنت، girl or ما أعرف كيف ممكن تترجم. وكان فيها كثير، يمكن هي كانت قصص طبعا المفروض إنها خيال، بس كان فيها كثير من حياتي الشخصية. هذا كان عام 2001. بعدها بفترة طويلة في 2007 صدرت مجموعتي الثانية، أو نصوص، لأنها كانت عبارة عن خليط بين المقال وبين شيء يشبه الشعر وبين القصة القصيرة. بس كانت مقالات أدبية، يعني ما كانت مقالات اجتماعية أو لا. هذا كان في 2007. الكتاب كان اسمه هل رأيتني كنت أمشي في الشارع. وهل رأيتني كنت أمشي في الشارع، هذه هي القصة اللي سمعها نسيت، أنا أنسى بشكل مو طبيعي. المهم اللي أبغى أقوله إنه
هذه القصة هي اللي كانت جواز مروري للالتحاق ببرنامج الكتابة العالمي International Writing Program في 2009. لا أيوة. بعدين بعد ما نشرت هذه المجموعة للأسف إنه ما لقت صدى كويس. الناس ما تحب إنه تجمعوا أجناس كثيرة في كتاب. أنا بالنسبة لي كنت يعني كان الكتاب يعني لي إنه كنت حابة إنه الناس تشوف أو تعرفني مين أنا من خلال كل الأنواع الأدبية اللي أكتبها. وفي أشياء لا زال هذا الكتاب بالتأكيد عزيز علي جدا وأحبه جدا، وحتى لو ما نجح بشكل كويس، مع أنه برضو كتبوا عنه بشكل كويس في الصحافة. بعدها هذا الكتاب طلع في 2007. في 2009 رحت لآيوا سيتي وجامعة آيوا وشاركت في برنامج الكتابة العالمي International Writing Program. لكن للأسف ما أمضيت غير 1 شهر لأنه كان عندي ابني ولأنه كان عندي عملي، فما ما قدرت أقعد 3 شهور كاملة للأسف. لكني تعلمت أو شفت أو مارست أشياء في هذا الشهر غنية جدا ثرية جدا، وتعلمت فعلا أشياء جدا مهمة في هذا المكان. قابلت ناس وتكلمت مع ناس وسمعت لناس وشاركت في حوارات، ورحت الجامعة وتكلمت مع في أصوات برا إن شاء الله ما تكون وصلتكم. تكلمت مع ناس، مع طلاب يعني، وتكلمنا، قدمنا أوراق في المكتبة. يعني كانت رحلة بالنسبة لي أو وقفة من أهم وقفاتي في الكتابة. وزي ما قلت لكم أنا ما وقفت أبدا عن الكتابة في أي وقت. في 2003 أعتقد بدأت أكتب مقالات بشكل دوري أسبوعي في مجلة، أسبوعي أو شهري، في مجلة اسمها الجديد. للأسف الجديدة للأسف إنها توقفت، لكنها كانت عالمي لكتابة المقالة، يعني مفتاحي لكتابة المقالة. وكنت أعمل ترجمات، كنت أترجم، بس كل الترجمات كانت من اللغة الإنجليزية لأنها اللغة الوحيدة اللي أتقنها مع العربية. ترجمت حتى لكتاب لاتينيين، بس ترجمة عن وسيط. يعني المترجمين أو يعني ما يحبوا إنه يشوفوا إنه هذا مش كويس إنه تترجم عن وسيط. لكني أنا فخورة بترجماتي لأني تعرفت من خلال الترجمة على بورخس. أنا أحب جدا الكاتب الأرجنتيني بورخس، وترجمت له تقريبا كتاب اسمه نمور الحلم. يعني ما نشرته عن دار نشر، لكنه يعني نشرت القصص قصة في جريدة البلاد. كانت تجربة الترجمة بالنسبة لي تجربة مهمة جدا، عرفتني على جمال الأدب. يعني لما تترجم ترجمة أدبية أنت تبحث على الشيء اللي يوصل النص، تبغى تكون أمين مع المفردات اللي يستخدمها الكاتب، وفي نفس الوقت تبغى تكون أمين إنك تنقل الشيء اللي أنت فهمته أو اللي عبى روحك
وانت تقرأ هذا المقال او القصة او whatever. 2009 زي ما قلت لكم رحت أمريكا وشاركت في هذا البرنامج الرائع، وتعرفت على ناس رائعين، وتعلمت إنه إذا أنا فعلا ملتزمة بإني كاتبة أو مؤمنة بإني كاتبة، إني لازم أخذ المسألة بجدية أكبر شوية. مع إني كنت أشتغل وكملت دراستي الجامعية أو البوست جرادويت والبوست جرادويت، وعندي طفل وكل هذا وأنا بأكتب، ما توقفت عن الكتابة، وهذا إنجاز أعتقد. لكن برضو كان لازم أكون أكثر إصرار وأكثر حزم مع نفسي وأكثر التزام بالكتابة، إذا أنا مقتنعة إنه أنا كاتبة وإذا أنا مؤمنة إنه أنا كاتبة. فاللي حصل إنه بعد ما رجعت 2009 أنا رجعت من أيوة، قررت إني فعلا لازم يعني أكون أكثر إصرار. استمريت في كتابة القصة، لكني بدأت في كتابة سيرة أدبية عن اكتشافي لحالة ولدي. أنا عندي ولد وحيد اسمه يوسف، ويوسف اكتشفنا لما كان عمره 9 سنوات إنه هو عنده أسبرجر، أو اللي هو هاي فانكشنينج أوتيزم، نوع من أنواع التوحد. هو نوع بسيط، والمصاب به ممكن يكمل حياته عادي وممكن يدرس عادي، لكن في مشكلات معينة، اضطراب معين. المهم أنا اكتشفت هذه الحالة عند والدي لما كان عمره 9 سنوات، فكتبت عنها، كتبت كتاب عنها. بدأت أكتب في الكتاب أو لما رجعت من أيوة، أو إنه يعني كان في بالي هذه المسألة، كانت موجودة في بالي وبدأتها، لكني ما أنجزتها. فلما رجعت من أيوة قررت إنه أنا لازم أكمل هذا الكتاب، وألزمت نفسي إني أكتب 500 كلمة في اليوم. وهذا إلى الآن الطريق اللي أنا ماشية عليه. لما يكون عندي فعلا موضوع كتاب أو كتاب أبغى أكتبه، ألزم نفسي بإني أكتب 500 كلمة في اليوم. مش مهم كم وقت تاخذ، أحيانا تاخذ مني ساعة وأحيانا ممكن تاخذ مني كذا ساعة، ما في مشكلة، المهم إنها 500 كلمة في اليوم. أنجزت الكتاب، هذه السيرة عن ولدي، وهي بالنسبة لي طبعا هو أهم كتاب. أنا أصدرت بعده كتابين كمان، بس هذا الكتاب لأنه يحكي عن رحلة مؤلمة كانت بالنسبة لي، رحلة اكتشاف ولدي. هذه مسألة جدا بالنسبة لأي أم، يعني مسألة فيها حب وفيها ألم وفيها وجع وفيها يعني الكتاب مليء باللحظات اللي الآن لما أقرأها ممكن أبكي. يعني مليء بهذه اللقطات اللي تخيلوا وانتم بتكتبوا كيف ممكن يكون إحساسكم. هذا الكتاب نال جائزة عندنا في السعودية جائزة الكتاب من وزارة الثقافة. كانت يعني الكاتب ما لازم يهتم بالجوائز او ما لازم انه يحس انه اذا ما نال جائزة فهذا معناه انه هو مش كاتب كويس.
في كتاب كثيرين ما نالوا جوائز وهم من أعظم كتاب العالم. لكن الجائزة أحيانا تعطيك هذا تحسسك إنه أوكي أنت مقدر يعني. أيوة، يعني حسيت بهذا حسيت بصراحة بهذه المسألة. وفعلا هو كتاب مختلف، هو عنوانه مختلف. طفل الأسبرجر مختلف لكن ليس أقل، هذا هو العنوان. والعنوان الصغير اللي هو طفل الأسبرجر مختلف ولكن ليس أقل مأخوذ من عبارة سمعتها في الفيلم اللي عن عالمة الحيوان الأمريكية جراندين تيمبل اسمها. فلما شفت الفيلم وشفت الأم كيف بتدافع عن بنتها وبتقول إنه بنتي مختلفة لكن ليست أقل، أنا هذه العبارة أثرت في جدا جدا. وكان الكتاب كله يمكن كنت بركز فيه على هذه النقطة، إنه الطفل المختلف هو مختلف لكنه ليس أقل. بعد هذا الكتاب طبعا أنا زي ما قلت لكم أنا هذا كله وأنا أعمل كطبيبة، وأعمل كطبيبة استشارية في وزارة الصحة في مدينة جدة. ومسكت منصب المنسق لمرض السكر في مدينة جدة مدة طويلة، يمكن حوالي 10 سنوات. الحمد لله كنت طوال هذه الفترة زي ما قلت لكم ما توقفت أبدا عن الكتابة، بالرغم من العمل، بالرغم من مسؤولية الأسرة، بالرغم من أشياء كثيرة. أتذكر إني سئلت هذا السؤال لما كان في حوار مع طلبة في الجامعة في أيوة، في أيوة، في جامعة أيوة. فسألوني هذا السؤال إنه كيف قدرتي توفقي ومع إنه أنت بتشتغلي وطبيبة أتذكر هذاك الوقت ضحكت، يعني كنت بحاول لأني ماني عارفة كيف ممكن الواحد يجاوب من غير ما يمدح نفسه. فأنا حاولت أخفف الحرج عن نفسي، لأني أنا صراحة أحرج لما أحس إنه في كومبلمنت أو في تقدير أو في مدح إطراء لي. فعشان أخفف هذا التوتر أو الحرج قلت لهم إنه عندي خادمة. لكن بعد ما رجعت بسنة، سنة أو سنتين من أيوة، حتى الخادمة ما عاد صار عندي خادمة، يعني صرت أنا متولية أمور بيتي بالكامل. بالإضافة لكده إن عندي كمان هواية، إنه هواية الرسم، وهذه برضو اشتغلت عليها مرة كثير وكويس، وصرت أرسم بشكل احترافي يعني، لدرجة إني صرت ببيع لوحاتي يعني. بس هذا خارج عن الكتابة الآن، خلينا نرجع للكتابة. ففعلا إذا أبغى أتكلم إنه كيف قدرت أوفق، أنا ما أعرف كيف قدرت أوفق، بس أعتقد إنه الإنسان اللي عنده شغف اللي في شيء حيلاقي الوقت وحيلاقي الطريقة. أنا لقيت الوقت ولقيت الطريقة وما توقفت عن الكتابة أبدا. بعد كده طلعت كتاب. هذه كانت أول مرة في كتاب مختلف، أول مرة أكتب كتاب متصل، يعني سرد متصل مش قصص قصيرة. فعجبتني الفكرة. وبرضه كان عندي رواية كنت بدأت فيها من فترة جدا طويلة، بس ما كتبت فيها كثير، كتبت فيها كم صفحة.
لكن الفكرة كانت كلها موجودة في دماغي، يعني عن إيش بتتكلم الرواية. وبدأتها وكتبتها، ومختلف صدر في عام 2012. روايتي امرأتان صدرت في عام 2015، ولقت صدى كبير برضو. هذه الرواية امرأتان ترجمت للفرنسية، وكانت سبب في انه اشارك في معرض كتاب في مدينة رين الفرنسية. وكمان بعد ما نشرتها بالفرنسية، يعني دار النشر نفسها عملت لي زي ندوة صغيرة كانت جميلة ومهمة بالنسبة لي. الكتاب يعني أو الرواية برضها رواية مؤلمة. زي ما قلت، هي بدايتها كانت مسألة، يعني حكاية أنا سمعتها، حكاية حقيقية سمعتها، هذه البداية بس. لكن بعد كده الباقي كله خيال، لكن ما يمنع إنه الرواية عموما أصلا هي كأنها تكتب الواقع بس بشكل خيالي. آخر شيء كتبته كان رواية صدرت عام 2019 السنة الماضية، بعنوان راحة. وهي تحكي، أنا كنت أحاول إني أكتب قصة عادية لكن مليانة بالمشاعر، يعني ما فيها، يعني امرأتان كانت فيها دراما، كان فيها هي قصة امرأتان، قصة بنتين من السعودية، واحدة من بيئة محافظة جدا، وصديقتها يعني الصديقة الحميمة لها من بيئة منفتحة. وهذول الصديقتين عاشوا كيف مرت حياتهم، والمشاكل الكبيرة اللي واجهوها في حياتهم. لكن رواية راحة هي عبارة عن رواية امرأة تتزوج زواج تقليدي من بيئة أعلى، يعني من طبقة أعلى من طبقتها. قصة تبدو إنها سهلة جدا، بسيطة جدا، ما فيها أحداث، لكنها مليئة بمشاعر المرأة بتفكير المرأة وبإيش بتواجه المرأة. لكن عشان أكون منصفة برضو كتبتها بصوتين، صوت المرأة وصوت الرجل، فكان نص الرواية بصوت المرأة وهي إيش بتشوف وكيف بتقضي حياتها ومشاعرها تجاه هذا الزوج، وبعدين الزوج يحكي حكايته عن مشاعره تجاه زوجته وهو كيف شايف الحكاية. هذا باختصار حكاية الكتابة في حياة هناء حجازي. قبل ما أنهي الكلام، إحنا يعني عندي فيديوهين بعد كده حنعمل هتكلم فيهم عن قصة قصيرة. حنكتب قصة قصيرة، وحاولوا إنه تكتبوا بداية سرد سيرة. خلينا نحاول، خليكم حاولوا إنكم تكتبوا سيرتكم الذاتية. أبدأوا اكتبوا 2 3 صفحات في هذه السيرة، وخلينا نشوف إيش يطلع. أنا عن نفسي حتكلم معكم عن قصة، وأكتبوا كمان قصة قصيرة. حنتكلم عن قصة قصيرة، وحنتكلم عن سيرة ذاتية. شكرا ومع السلامة. مرحبا. راح أقرأ لكم اليوم نص قصة قصيرة بعنوان الطريق. كتبت هذه القصة في التسعينات. حاولت إني أحط النص، بالصراحة ما عرفت، يمكن بعدين أتواصل مع التقني ويشرح لي.
أو أرسل له القصة ويقدر يحطها. الطريق. تمشي في أرض حارة حارة كأن فرنا جديدا يبث آلاف ألسنة اللهب التي تغسل خطوتها وتطهر كل أجزاء جسدها، تتسلل بعيدا تحت طبقات الجلد حتى الدماغ. كل شيء يغرق في صمت الظهيرة الميت. تكشط الأرض المسفلتة بقدميها فيجرح صوت خطواتها النوم الكهفي الذي يلف الشارع. يطبق على صدرها ضيق ثقيل. وحدها هي فقط تسير في شارع عريض جاف مغطى بإسفلت قاس ومحاط بمئات الأشجار. الإسمنتية الغليظة. عمارات ضخمة عالية مبنية بكميات هائلة من إسمنت فظ، تصدم بفظاظته وجفافه فترخي أهدابها على قدميها المضطربتين. كل هذا الحر كأن الشمس تنتقم أو تبالغ في إظهار قوتها لأناس المدينة الذين لا يعرفونها أو يختبئون منها. خطوات قصيرة مسرعة من المباني إلى السيارات المكيفة التي تنطلق بسرعة، نافرة من الشارع، من الناس تغرق في همومها المحدودة، تغلق صدرها على سر تعرفه الشمس، تبوح به فتظهر قاماتهم المنتفخة عارية أمام عيون ترى. تلتف بقماش أسود تظهر أطرافها من مخارجه، يفاجئها صوت يصدر من وجه يعلن عن حقد مفزع، وتملأه كمية من عبوس سافر وشعر يغطي نصف وجهه. ينظر بحدة إلى وجهها ثم يأمرها أن تغطيه. كان العرق يغسل وجهها. ترفع طرحتها السوداء تجفف وجهها، يبصق ثم ينطلق بسيارته وهو يهز رأسه لاعنا. البارحة كان ليل ثقيل. تتذكر نجوم البارحة مطفأة كانت. تشير الإشارة الحمراء إلى السيارات، تمرق واحدة بسرعة. تسمع صرير سيارة لم تستطع اللحاق بآخر لحظة. تلتفت، تجابهها عينان والهتان لامرأة تثير فيها قرفا يظهر على ملامحها، لكنه لا يتوقف عن النظر. تعرف أنه الآن يبدأ في تعريتها من وجهها إلى آخر جزء يظهر من قدميها قبل أن تنغمس في الحذاء المنهك. تحاول أن تسرع، تصبح مشيتها المحتشمة مضحكة، ترقص على حبل نظراته، تنظر إلى لا شيء بحدة، تستغرق في لا مبالاتها الحادة. يعاودها الشعور بضيق الطريق. تسير السيارة في نفس اتجاهها، تقترب حتى يصبح الرصيف رفيقا ملتحما بالعجلات. تسرع، تكره الطريق والعجلات. تنظر إلى شمسها الشرسة، تغرز حرارتها في عينيها، تلسعها ملوحة العرق الذي يتسلل متخطيا جفنيها. الطريق واسع، الطريق ضيق، تحتمي بالرصيف، يصبح الرصيف ملجأها، تصفعها كلماته، يعرض عليها مبلغا من المال. تشي ملابسه النظيفة وسيارته الأنيقة بأنه صادق. يمتلئ الهواء بلزوجة عنيفة. يربكها سؤال يتكون في رأسها: هل تغضب؟ هل من حقها أن تثور كرامتها؟ الناس تتجمع في البيوت المقفلة، تقيل، متدفئة بفراش ناعم وهواء مكيف، وهي في الطريق. الجو حار وسيارة فارهة تلتصق برصيفها. حين يهب الهواء الساخن تتشبث بها عباءتها، تظهر تفاصيل جسدها الصغير. تحس بالعيون تخترقها، عيناها على الطريق، تخزها الشمس القاسية وتمشي. هذه القصة القصيرة تحكي عن فتاة تمشي في الشارع
وأنا أحكي عن بيئتي اللي كانت. الآن يمكن يختلف الوضع شوية، أو اختلف وضع المرأة عندنا شوية، بس في هذاك الوقت أنا أحكي عن البنت، عن بنت قررت إنها تبغى تمشي زي ما كل العالم تمشي في الشوارع في كل مدن العالم. مدينتها ما تعترف بالبنات اللي تمشي في الشارع. فهي زي ما شفتوا القصة تحكي عن حالة، والقصص القصيرة عادة هي أصلا تحكي عن حالة، عن وضع، عن شيء محدد. هذا هو جنس القصة القصيرة. دايما يحكي عن حالة معينة، شيء واجهه إنسان في وقت محدد. فهذه كانت القصة تحكي عن الفتاة اللي تمشي في الشارع في الشمس وتواجه كل هذه المسائل اللي بتحكي عنها القصة. تواجه رجل الدين الملتحي اللي ما هو راضي عن إنه في امرأة قررت إنها تمشي في الشارع في عز الظهر مثلا. وتواجه أيضا المتحرش اللي أباح لنفسه فقط لأنه في امرأة قررت إنها تمشي في الشارع، أباح لنفسه إنه ينظر لها هذه النظرات، إنه يعريها بنظراته لفترة طول ما هو كان بيسوق سيارته بجوارها. وتواجه أخيرا الشخص الثالث اللي هو لأنه وجد امرأة تمشي في الشارع فهو تصور إنها لابد إنها تكون عاهرة مثلا، ومن حقه إنه هو يعرض عليها مبلغ من المال عشان ترافقه للمكان اللي يعني يتصور إنه هي ما عندها أي مشكلة في إنها ترافقه. أثناء ما هي تتعرض لكل هذه المسائل هي بتتساءل إنه هل تغضب؟ يعني هي عارفة إنه هي قامت بثورة حتى لو هي ثورة صغيرة، لكن مجرد إنها فتاة تقرر إنها تمشي في الشارع حتى وهي مرتدية العباءة السوداء اللي هي بتحكي عنها واللي زادت من حرارة الجو، لكنها هي تعي إنها قامت بهذا الفعل المرفوض من أشخاص كثيرين. فهي بتسأل نفسها أنا بما إنه أنا قررت إني أسوي هذا الشيء فهل من حقي إني أغضب؟ هل أغضب يعني إنه لما أنا مارست هذا الحق كنت عارفة إني أنا راح أواجه هذه المسائل. فكل الوصف اللي تتكلم عنه القصة يكرس هذا الإحساس بالشمس الحارة، الإحساس بالنظرات القاسية، الإحساس بالمباني العالية الجافة، بالطريق الضيق والواسع في نفس الوقت. كيف الطريق واسع والطريق ضيق؟ الطريق واسع لأنه الطريق واسع، جغرافيا كان الطريق واسع، لكن إحساسها به خصوصا لما تيجي السيارة وتلتصق بالرصيف اللي هي ماشية فيه وبالشخص اللزج اللي يعرض عليها مبلغ من المال، تحس وقتها إنه الطريق ضيق. فهذه هي الحالة اللي كتبت فيها القصة، إنها بتحاول إنه تشعر القارئ بكل الحالة النفسية اللي كانت تمر بها بطلة القصة. الإسفلت القاسي الحار، العمارات اللي سمتها أشجار إسمنتية غليظة، قدمها اللي تشعر حتى بالرغم من يعني حتى من عبر الحذاء قد إيش الأسفلت قاسي وحار.
العبوس اللي يقابلها بالرجل الملتحي، والبصقة اللي يلقيها لأنه هو غير راضي عن وجود امرأة تمشي في الشارع، اللعنة اللي يلقيها قبل ما يمشي بسيارته. وهي حتى تحكي عن البارحة ونجوم البارحة، إحساسها بكل الحالة، مش بس يعني الحالة اللي هي موجودة فيها خلتها ترجع حتى لليلة السابقة، إنه مش بس هذا الشعور بالضيق لأنها تحت الشمس ولأنه الشمس حارة وما في ناس في الطريق، لكن شعورها هذا داخلي، لأنه حتى أمس، حتى بالليل، حتى من غير الشمس كان الليل ثقيل، وكانت نجوم الليل مطفأة وما هي لا تسر. حتى مشيتها تصف القصة حتى مشية هذه الفتاة، إنها كيف كانت مرتبكة أحيانا، خصوصا لما تواجه هذول الرجل اللي يحاول إنه ينظر إليها نظرات سخيفة، والآخر اللي يحاول إنه يعني يلتصق بالرصيف لدرجة إنه تشعر بالارتباك والخوف إنه إيش الخطوة اللي ممكن يعملها هذا الشخص. هل راح يشدها مثلا من عباءتها ويدخلها للسيارة غصبا؟ بالرغم من كده، بالرغم من كل هذه الأمور اللي تمر بها هذه الفتاة، لكنها في النهاية تشد عباءتها على جسمها، وبالرغم من إنها حاسة إنه العيون تخترقها، لكنها تمشي على الطريق. يعني نهاية القصة إنه إحساسها هذه الفتاة إنه قرارها إنها تمشي في الطريق في الشمس يكمل معها إحساسها، حتى لو بهذه الثورة الصغيرة، إنها مجرد إنها قررت إنها تمشي في الشارع حتى تحت هذه الشمس القاسية. نفس هذا القرار اللي خلاها تنزل وتمشي في الشارع هو القرار اللي كمل معاها ويخليها تقول إنه هذه الفتاة عيناها على الطريق وتمشي. يعني حاولت إنه أبي أوضح لكم إنه كيف القصة القصيرة حكت عن موضوع واحد معين، عن حالة معينة، عن مجرد فتاة تمشي في الشارع وتقابلها كل هذه الأمور، إحساسها بهذه الأمور، إحساسها بالمشي في الشارع، إحساسها بعباءتها، بالشمس، بالسيارات، بقدميها، بكل الأمور اللي واجهتها. الجمل قصيرة ومليئة بالتشبيهات والاستعارات، ومليئة بالصور اللي تركز كل المشاعر وتخلي القارئ يشعر بإيش القصة إيش تبغى تقول. عبارات قصيرة ومركزة ومليئة بالصور عشان تزود الإحساس وتملأ إحساس القارئ بالشعور اللي تبغى توصله. هذه كانت قصة الطريق، نشرت في مجلة أدب ونقد في التسعينات القرن الماضي، ونشرت أيضا في مجموعة القصص القصيرة اللي نشرت عن دار مريد بالقاهرة في 2001. شكرا لكم. مساء الخير. اليوم راح أقرأ لكم جزء أو أول صفحتين من كتاب مختلف، اللي هو عبارة عن سيرة روائية. الكتاب يتكلم عن رحلتي في اكتشاف حالة ولدي يوسف.
لأنه لما صار عمره 9 سنوات اكتشفت أنه يعاني من حالة أسبرجر. فكتبت كتاب عن هذه الرحلة. فهو كتاب نون فيكشن، يعني واقعي. انظروا إلى ولدي المولود في الساعة 2 صباحا من اليوم 25 من شهر أغسطس العام 1997 في عامه 9 الآن. كتبت الكتاب على مدى 4 سنوات، بدأته حين كان يوسف في 9 وانتهى وهو في 13. هذه السنة لم يسأل كثيرا عن موعد عيد ميلاده. السنة الماضية كان يسألني تقريبا كل شهر، لأنه كان ينتظر أن أهديه بلاي ستيشن 3. لابد أنه فقد الأمل هذه السنة، أو أنه سيجرب طرقا أخرى. أنظر إليه كثيرا ولدي، أسأل نفسي ما هو الخطأ الذي حدث؟ هل يكمن الخطأ في جيناتي، في جينات والده؟ هل أخطأت في شيء ما أثناء تربيته؟ هل قمت بمعاملته بطريقة جعلته يفضل التوحد؟ هل أعطيته طعاما خطأ أو ذهبت به إلى مكان خطأ؟ هل الأقراص التي تخص أباه والتي أهمل حفظها بعيدا ووجدته لاحقا يعضها كانت السبب؟ هل تلك المرة التي سافرنا فيها أنا وأبوه حين كان عمره 2 وتركناه عند أمي مدة 9 أيام كانت هي السبب؟ هل هناك أشياء فعلتها وأنا حامل سببت ذلك؟ هل لأني لم أكن أشرب الماء طوال فترة حمله واقتصرت على شرب عصير التفاح؟ هل أسئلة كثيرة تدور ببالي، وأعرف أني لن أجد إجابة. وأعرف أن شعوري بالذنب هو شعور طبيعي تصاب به أي أم تعرف أن ولدها يعاني من شيء ما. أحيانا أقول لنفسي لكن ولدي لا يعاني من شيء ما، ولدي فقط مختلف نوعا ما عن بقية الأطفال. لست أقول ذلك لنفسي فقط، أنا مقتنعة بذلك. كلما نظرت إليه عرفت أني أحبه جدا جدا. لا يمكن لأم أن تصف كيف تحب ابنها. أعتقد أنكم تعرفون ذلك. هذه بداية كتابي مختلف. طفل الأسبرجر مختلف لكن ليس أقل. وذكرت في الفيديو الأول أنه أنا اخترت العنوان الجانبي من الفيلم الأمريكي اللي يحكي عن عالمة الحيوان الأمريكية جراندين تمبل، واللي أمها أطلقت هذه العبارة وقالت أنه ابنتها مختلفة لكنها ليست أقل. وهذا كان شعوري، وهذا اللي حسيت أني أبغى أقوله طول الكتاب. هذا كان أول كتاب سردي طويل. أنا قبلها نشرت كتابين، واحد كان مجموعة قصصية والثاني كان مجموعة نصوص. فهذا كان أول كتاب يسرد مسألة بشكل متواصل طول الكتاب. ويمكن لهذا السبب إنه ما حطيت فصول ما قسمته لفصول. وما أعرف ليش عملت هذه الحكاية، مع إنه كان في صديق قال لي إنه الآن جاء دور إنك تقسمي الكتاب لفصول. ما حصل هذا الشيء. وعلق أحد الأصدقاء بعد ما صدر الكتاب إنه كأنه الكتاب متواصل بهذا الشكل لأنه يحمل شهقة طويلة. إحنا ناخذ نفس من بداية الكتاب وما نخرج هذا النفس إلا في نهاية الكتاب، من كثر ما هو كتاب مليء بالمشاعر.
أنا من وجهة نظري، أو حتى برضو في ناس يعني نقاد وأصدقاء قالوا لي إنه الكتاب خالي من البكائيات، مليء بالشجن. وأنا حسيته كذلك. بعد ما خلصت الكتاب عرضته على 4 من أصدقائي. واحدة من صديقاتي اللي هي طبيبة زيي ومتابعة معايا كانت موضوع يوسف من البداية، قالت لي إنه في غضب، وفي برضو كذا نوع من الحزن الشديد فقالت لي يا ريت تتخلصي من هذه الصفحات. وفعلا لما رجعت وفهمت اللي هي تقصده وتخلصت من هذيك الصفحات. فهو مهم أحيانا إنه لما نكتب كتاب إنه نعرضه على الناس اللي نثق فيهم. يعني أنا بالنسبة لي أرسله لأكثر من شخص. هذا الكتاب أرسلته ل4 أشخاص، 3 منهم في عالم الكتابة، وصديقتي ما لها علاقة بعالم الكتابة لكنها صديقة حميمة وتفهم أنا إيش بقول، وهي قارئة حتى لو هي ما تعتبر نفسها قارئة. واستفدت كثير من ملاحظاتها. في أحدهم صحح لي الأخطاء الإملائية، وأشخاص قرأوا وأعطوني رأيهم. الكتاب فاز بجائزة الكتاب في عام 2013. يحكي يعني في بدايته أنا أحكي عن من أول ما بدأ الحمل، من ساعة ما بدأت رحلتي مع يوسف ولدي، اللي هي من بداية الحمل وحتى قبل الحمل. إنه ما كنت أنا يعني أدور على الحمل، بس في كل ما أذكر شيء أربطه بالحالة اللي يوسف فيها. يعني أقول يمكن لأنه أنا تصرفت بهذه الطريقة وأنا حامل حصل كذا، يمكن لأنه أنا ما كنت أبحث عن الحمل حصل كذا، يمكن ويمكن ويمكن. لكن يعني زي ما بقول لكم بدأت الحكاية من حملي بيوسف بالتفاصيل، يعني وولادتي فيه، وقصة الولادة والأشياء اللي تعرضت لها. وكنت حتى أضحك على نفسي إنه كيف كنت لما فتحت عيني بعد ما حصلت الولادة إنه كنت متفاجئة إنه ما شفت ولدي، وكيف بكيت لأنه ولدي في العناية وماني قادرة أشوفه، وعملتها دراما يعني. وأسير على هذا الموضوع لغاية يعني أذكر كل الأشياء اللي ذاكرتنا تحملها. يعني يمكن أنا الآن أقرأ أشياء وأقول هو فعلا حصل كده، إنه الآن فقدت بعض من هذه الذاكرة. الكتاب صدر في 2012 وإحنا الآن في 2020، يعني هذه 8 سنوات. فإحنا ذاكرتنا تتغير. القصص اللي دايما نذكرها ونعيدها ونكررها على الناس هي القصص اللي تظل معانا، هي القصص اللي نظل نتذكرها طول العمر. وفي قصص نتذكرها في أوقات وبعدين ما نرجع نكررها دايما فننساها. فلما نرجع نشوفها أو نرجع نكتشف إنه إحنا كتبناها أو يعني نفاجئ أنفسنا. وعشان كده أنا يعني أغبط الناس اللي يكتبوا مذكراتهم ويومياتهم. للأسف أنا ما عندي هذه العادة، حاولت من وأنا صغيرة وفشلت. فاللي يحب إنه يكتب أو يتصور إنه راح يكتب سيرته الذاتية يوما ما، الأفضل إنه يبدأ ويكتب يومياته. لكن في كل الأحوال
مش شرط عشان تكتب سيرتك الذاتية إنك تكتب إنك تعتمد على يومياتك. أنت زي ما قلت ممكن تعتمد على ذاكرتك، على الأشياء اللي أنت تتذكرها من طفولتك إلى الآن، والأشياء اللي تبقى تصور في الذاكرة هي الأشياء اللي تهمنا، هي الأشياء اللي تفضل مخيلتنا أو ذاكرتنا تعيد الشريط مرات ومرات، فعشان كده هي اللي تبقى في الذاكرة وهي المهمة. إذا أنت حتكتب سيرتك الذاتية فهي هذه اللحظات المكررة في ذاكرتك هي المهمة، وهي اللي تبغى إنه أنت توصلها للناس أو تقولها للناس. دي الجزء الصعب في الكتاب اللي هو لحظة اكتشافي. طبعا في اللحظات اللي هي أنا كنت مترددة أو ماني عارفة هل هو فعلا في مشكلة أو ما في مشكلة، وأخذته لأخصائي نفسي لما كان عمره 5 سنوات وقال لي إنه ما في شيء طبيعي ابنك وزي كده. طبعا فرحت، وبعدين لما صار عمره 9 سنوات أصريت وحسيت إنه لازم أكيد في شيء مختلف في ابني، فأخذته على طبيبة نفسية أعرفها، يعني تعاملنا معاها، اشتغلت معاها، قدمت محاضرات. أنا كنت أشرف على تدريب أطباء وكده، فاتصلت عليها ورحت لها وأخذت يوسف، وتبدأ المعاناة، تبدأ الرحلة إنه فين أخذته، وإيش الاختبارات اللي تعرض لها، وإيش التقارير اللي كتبوها، وهل أنا كنت موافقة على التقارير أو لا، وكيف معاناتي في رفضي لبعض الدكاترة ورفضي لأسلوبهم ورفضي لتقاريرهم. كل هذا مكتوب في الكتاب. الكتب السيرة الذاتية تعتمد على إنه أنت تذكر الأشياء اللي تساعد كتابك، يعني ما تحاول إنه أنت تشطح برا كثير عن الموضوع، وإلا يصير ما هو مركز. يعني أنا كانت النية إني أنا أكتب عن يوسف وعن رحلة اكتشاف حالته، وبهذه الطريقة حاولت إنه فعلا أركز على هذا الشيء. ذكرت من بداية حملي إلى أن اكتشفت مشكلة يوسف، وكان من ضمن الأشياء اللي بركز عليها إنه ابني مختلف لكنه ليس أقل. لذلك ذكرت كل الملاحظات الذكية اللي هو كان يقولها أحيانا، واللي أبعدت عني الشك لفترة طويلة إنه هو مختلف، لأنه كان ذكي جدا، استخدامه للغة غير عادي. وأنا ككاتبة لما كنت أسمع كيف يتكلم أو كيف يقول عبارات معينة، كان هذا الشيء يفاجئني ويفرحني ويسعدني، وهذا اللي خلاني ما اكتشف الحالة بسرعة، لأنه زي ما قلت لكم كان أحيانا يدهشني بأشياء فما تخليني ما خلتني يعني أصر إنه هو مختلف، أو يمكن مختلف بشكل بالنسبة لي إيجابي يعني. كمان حاولت إنه أساعد الأهالي اللي عندهم أبناء مختلفين، مو أساعدهم يعني، هو من خلال تجربتي ومن خلال كلامي في الكتاب كان الموضوع يتركز على إنه أحبوا أبنائكم، دافعوا عنهم، لا تستسلموا لبعض التقارير أو الطريقة اللي يشوفوا بها الناس أطفالكم. أنتوا الأقرب لهم وأنتوا اللي تفهموا أكثر. هذا ما يعني إنه ما نكون موضوعيين وإنه ننجرف خلف العاطفة، لا، إحنا نساعدهم قدر المستطاع، لكن كمان إحنا أعرف بحالتهم. هذا عن كتابي طفل الأسبرجر، مختلف لكن ليس أقل. أتمنى أنه يكون هذا الفيديو مفيد لأي شخص يحب أنه يكتب سيرة أو يوميات أو شيء من حياته. تحياتي.